تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أدوا زكاة أموالكم وتفقدوا بها مسكينا ذا متربة أو يتيما ذا مقربة أو مديونا في كربته أو مهجرا عن وطنه وغيرهم من أهلها طيبة بها نفوسكم من غير من ولا أذى ولا سمعة. كفوا ألسنتكم عن قول الزور والفحشاء وفروجكم عن الحرام وأسماعكم عن الغنى ومزامير الشيطان وأعينكم عما يغضب الرحمن. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. لا تغفلوا